انت بطيء كتير، يلا اسرع شوي. اخوي شو اسرع، انا مو متعود امشي زي كده. يا عم بدك تعترف انه الموضوع صعب؟ انا ما راح اعترف لك باي شيء. وين راح هذا الاهبل؟ طين طح. يعني هسا انت ربحت معنا احلى مسبة. هي طلع طلع شو هذا؟ ما بعرف شو هي، بس مبينة شغلة كويسة. السراقين، هي مدينة السراقين، انتبهوا كتير انه تدخلوا له. يلي بيدخل لهنيك بيصير سراق لمدى عمره. لا لا، انا مستحيل اصير سراق، انا ختمت سورة الاخلاص 3 مرات ويعني مستحيل اصير سراق. لا لا مستحيل في هذا يسرق، من قوة الايمان هذيك المرة صلى 4 ركعات مغرب.